شفتوا اكو مقطع طلع بيه خنازير اثنين من بني امية مرقد مولاتي زينب يصورون ويضحكون استهزاء وشماتة بمرقد مولاتي زينب، شي فارق من الزوار. هاي اخت القمر، بس انت من يازيج انشد عن ابوك ودور علومه، انا براي على يدك تنشد العرعور، ياهو الكشف دبره وشقق هدومه، تنشدنا على زينب خلفة ابن العاص، زينب بنت علي هي مضمومة، زينب من حكت وانتم ترس ديوان، خيركم سمعها ونشف زردومه، من هون الدنيا طبها يا ابن اللات، وقت من طاح حظه ودنيا ميشومه، وقت شاب ينصاف وينصف الحوراء، من ذاك الوقت ومعون مالومه، والا المثل هذا براية العباس تزين شاربه وتعرض ببلعومه.